السلام عليكم اخواننا اخواتنا، جيناكم بواحد الوصفه نتاع طاجين باللحم مع البطاطا والزيتون والسيترون. كيجي واحد الطاجين هائل. بدايه استعمال ديالو كنديرو اللحم ديالنا في القدره، كيتقلى على هاد الطريقه. ملي نقليو اللحم ديالنا في هاد الطريقه بالبصله، نديرو زيت الزيتون والزيت العاديه في هاد الطريقه، ونقليوه مزيان في القدره ديالنا على هاد الطريقه اخواننا اخواتنا. ملي يتقلى اللحم ديالنا مزيان غادي نديروه في الطاجين. ملي اخوان ديالنا اللحمه ديالنا قليناها مزيان في الطنجره ديالنا، غادي نديروها في الطاجين على هاد الطريقه. وغادي نديروها على النار هادئه بزاف لما يزيد يتقلى اللحم ديالنا. ونضيفو عليه البطاطا دي طرونش والبصله والسيترون، ونضيفو لها شويه الزيتون. وغادي تشوفوا الطريقه النهائيه نتاع طاجين بالزيتون. كويزين افاده كتهنيكم بهذا الطاجين نتاع الزيتون بالبطاطا، ونتمنوا للمشاهدين يتابعونا غير للنهايه. ملي اخوان ديالنا الطاجين ديالنا كيتقلى هكا باللحيمه ديالو، نخليوه يتقلى مزيان ونديرو لوطايه ديالو. ملي الاخوان ديالنا قطعنا البطاطا ديالنا على هاد دي طرونش كيما هاد الطريقه، غادي نخليوها شويه ترتاح ونزيدو نقطعو الطوماطيش ديالنا والسيترون. ملي الاخوان قطعنا السيترون ديالنا على هاد الطريقه وقلعنا له العلفه ديالو باش ما يمررناش الطاجين، وحضرنا الزيتون ديالنا، الطوماطيش ديالنا رويدات كما هكا على هاد الطريقه. وغادي نوريكم كي ديروا الطاجين ديالكم جوسكا لا فان، التحضير ديالو النهائي. كيجي واحد الطاجين هائل ممتاز ورائع. الطاجين ديالنا ها هو، اللحمه كتقلى على خاطرها بهذه الطريقه اخوان ديالنا. وغادي نضيفو عليه البطاطا رويدات، الطوماطيش والسيترون والزيتونات باش نزوقو بهم. كيجي واحد الطاجين هائل نتاع البطاطا بالزيتون. كندورو اللحيمه ديالنا باش تدخلها الطياب. اللي كنحسو بها كيدخلها الطياب كنضيفو البطاطا ديالنا والسيترون والزيتون. ملي اخوان شفنا اللحيمه ديالنا كطيب كنضيفو عليها البطاطا
رونديلات على هاد الطريقة، على هاد الطريقة. غادي تجي واحد الطاجين هائل هائل بزاف بزاف. ونزيدو لها قصيبرات مع النوس في الاخير تاع الطاجين. لما نعرفو بلي الطاجين ديالنا طاب نزيدو له قصيبرات شويه مع النوس تزيين. هكذا كنبقاو نديرو لاصوص ديالنا على البطاطا اللي درناها باش يدخلها حتى هي لاصوص ديالها نتاع اللحيمه على الطريقه. وبقاو معنا الى النهايه. ملي الاخوان درنا البطاطا ديالنا نضيفو عليها رويضات نتاع المطيشه هكذا. هكذا ملي نديرو دويرات نزيدو عليها لي سيترون من الفوق باش يعطينا واحد لوغو زين تاع السيترون مع الزيتون. ونبلعو على الطاجين ديالنا بهذه الطريقه. هو الزيتون ديالنا ملي نشوفوا البطاطا ديالنا طابت نضيفوا عليه الزيتون في الاخير مع شويه قصيبرات مع النوس. ملي اخوان ديالنا كلانا الطايه على الطاجين ديالنا غادي نضيفوا الزويتينات في الاخير هكذا. الطاجين ديالنا يجي هائل ممتاز ورائع هكذا. وتاكلوه بالصحة والراحة. جميع المشاهدين اللي كيتبعونا نتمنوا لهم باش يديروه ويذوقوا طاجين بالزيتون والسيترون واللحمه تري امبورطون هكذا. لما نضيفوا الزيتون ديالنا والسيترون كنوليو شويه تاع لاصوص هكذا بالقزبر والمعنوس كنضيفوها على هذا الشكل. ونوليو نغطيو على الزيت الطاجين ديالنا بهذه الطريقه.
كيجي واحد الطاجين هائل هائل رائع ولذيذ. خليوه يكمل الدير ديالو وتابعونا كي نديرولو التحضير ديالو، الطريقة نتاع التحضير ديالو. السلام عليكم إخواننا أخواتنا. هو هذا الطاجين ديالنا طاب على هاد الطريقة، ونحطوه وتاكلوه بالصحة والراحة لكل المستمعين والمستمعات. أقول لكم السلام عليكم، ويزيد الإفادة. أتمنى لكم الهناء والسعادة، أتمنى لكم الصحة والعافية إن شاء الله لكل المتفرجين والمتفرجات وأبنائكم وأولادكم. والسلام عليكم، إلى فرصة قادمة إن شاء الله. مع السلامة.